السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مروة سليمان من قناة تكنولوجيا المعلومات. في فيديو النهاردة هنتعلم ازاي نضيف كود في الهيدر او الفوتر الخاص بموقع ووردبريس. لو انت اوريدي مش ضايف هيدر او فوتر للموقع بتاعك، فبروح عشان اعمل انسيرت للبلجن دي الخاصة بالهيدر اند فوتر. لكن الاول عايزة اتأكد ان انا مش موجودة عندي. فلو انت رحت هنا هوت للسيتنج او الاعدادات، انا هنا علشان المحتوى بالعربي فبالتالي هو الكلام بالعربي. هتبص نلاقي الهيدر اند فوتر مش موجود فيها. طب علشان نحط الهيدر اند فوتر بروح للداشبورد بتاعتي، ببتدي اروح للبلجن واقول اد نيو، فبروح هنا هو اعمل اد نيو من البلجنز. بعد كده بروح هنا هو اعمل سيرش على البلجن اللي انا عايزاها، فبقولت consider headers and footers. هنا insert headers and footers زي ما احنا شايفين، بنروح نعمل لها تنصيب. بعد ما هنعمل لها تنصيب هنبتدي بعد كده نعمل لها تفعيل. بتروح للسيتنج، ومن السيتنج هتبص تلاقي موجود عندك بقى في حاجة اسمها insert headers and footers. بتدوس على insert headers and footers بالمنظر ده، هتبص تلاقي ان بقى في عندك header فوتر سكريبتس. بتبتدي تضيف الكود اللي انت عايز تضيفه يا في الهيدر يا في الفوتر. فسي مثلا انا عايزه اضيفه في الفوتر، اوريدي انا عندي الكود انا كده حطيته، وبعد كده بقول له سيف. خلاص انا كده سيفت الكود اللي انا عايزاه، وبرجع تاني للداشبورد بتاعتي والكود اللي انا حطيته خلاص اتحط عندي في الهيدر. ممكن تكرر نفس الموضوع في الفوتر. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى أن انتوا تكونوا استفدتوا. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وشير ولايك للفيديو. بشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.